الخير يا جماعه. دلوقتي انا طالع اعمل كامبينج في اكتر مكان انا بحبه. يعني فعلا لما حد يجي يسالني ايه اكتر سبوت انت بتحبها في حياتك، هقول له المكان ده. المكان ده ناس كتيره جدا ممكن تكون بتروحوا، اللي بيجوا دهب. بس انا بقى ناوي اعمل كامبينج فيه. ناس قليله قوي اللي بتعمل كامبينج هناك، فقررت ان انا بقى هكامب النهارده واشوي ونعيش بقى الحياه الجميله دي. انا طبعا مفرهد جدا. الشنطه معرفش ازاي مليانه على اخرها. انا واخد ميه يمكن كتير شويه. المفروض ان انا هكامب جوه هناك على البحر. منظر البحر باين كان من بعيد، بس تحس ان هو قريب. بس طبعا بالوزن ده انا حاسس ان انا رايح الخرطوم. احنا عايزين ننزل، وبصراحه مش عايز انزل من قدام. يعني مفيش نزله قدام، يا رب ما ازحلقش. بدأت تبان الدنيا شويه. دلوقتي انا محتار جدا. بفكر ان انا كامب هنا، بس في مشكله ان انا الميه هنا بتعلى. يعني الميه دي، بصوا الميه بتوصل للحته دي، لان هنا كنت عملت كورس كايت سيرفينج من سنه تقريبا. الميه دي بتتغير في ثانيه، يعني فجاه تلاقيها ممكن في ساعتين تلاقي الحته دي بقت ميه. فبصراحه مش هريسكت، وهمشي بقى شويه. هحاول ان انا ابقى في الحته اللي هو الرمله اللي هناك الناحيه التانيه دي. يا جماعه شكلي فرهدت ولا ايه؟ انا مفرهدتش خالص. طبعا دماغي دلوقتي عماله تفكر في الميه والاكل، وبصراحه مش عايز اشيل الشنطه. يعني في معايا ميه وفي ازازه في الجنب، بس مربوط عليها حاجات، فمش عايز اقلع الشنطه الصراحه. فهاخد الحوار ده كده وان شوت يا مسهل. بصوا المنظر جميل جدا، يعني المنظر تحفه. طبعا كنت دلوقتي هموت واطلع الميه بصراحه. بحاول كده ادخل ايدي من الجنب في الشنطه. مش عارف خالص. انا اول ما انزل الشنطه ان شاء الله، اول ما انزل الشنطه هتشوفوا المنظر. وبعدين انا بص، يعني بجد المره دي انا مش واخد بقى اللي هو لبس ولا حاجه كتير. انا طبعا رايح، انا بالعكس قاعد هقضيها بدائيه جدا. المشكله بقى ان انا معايا مثلا فحم. الصيف ده بيحتاج ميه مش طبيعيه، فطبعا معايا بتاع 3 ازايز ميه ولا 4. وعشان كمان لو في شرب شاي او حاجه. منظر يا جماعه مش طبيعي. عارفين ايه اكتر حاجه شلاني؟ ان المشوار صغير جدا. لو عندنا ميه لازم الف لفه طويله قوي زي ما انتم شايفين الحته. يعني مش كل ده عشان الف، عشان بس اعدي الناحيه التانية. بس الميه مش جوه للدرجه. احلى احساس لما تحس ان انت فعلا انت يعني في وسط صحراء، بينك ميه وجبال ومفيش حد جنبك. وبص يعني لو صرخت ممكن محدش ياخد باله. فاحلى حاجه طبعا. بس طبعا الحته اللي هروحها ممكن يبقى فيها ناس شويه. كل ده عشان دي. كان لازم اقف ما كانش ينفع. يا لو ده في ميه هنا كده الشنطه غرقت من تحت. هخلي بقى دي معايا عشان اللي حصل ده. الميه يا جماعه من كتر ما هي شفافه انا مخدتش بالي ان انا حطيت الشنطه عليها كده. طبعا الشنطه هتطين هتبقى حاجه تقرف. بس قشطه. يعني هو متوقع اي واحد هيكامب في ميه وبحر ورمله كده كده لازم الدنيا هتتبهدل بقى لما ارجع انضف. طيب دلوقتي انا وصلت الناحيه التانية اهو. انا بقى جاي، بصوا جاي من هناك في شارع بعيد كده، مش عارف انتوا هتشوفوه ولا لا. طبعا اكيد باين على وشي ان انا مش تعبان خالص. ده الميه حاسس ان هي هتبقى شاي في ايدي. بصوا يا جماعه، بس فعلا يعني زي ما انتوا ممكن تشوفوا، ما اعرفش انتوا ممكن تشوفوا مثلا الحوار ده متعب جدا. ارهاق. هو فعلا هو متعب. كمتعب هو متعب جدا، بس بعد ما بتوصل وتقعد وكده، كل رحله بالنسبه لك بتبقى حاجه جميله جدا، ما بتقعد تفتكرها طول العمر.
يعني ما طلعتش غير كامبينج الصراحه مره واحده يعني، بس طول عمري عندي ميول للكامبينج بطريقه مش طبيعيه. المره اللي فاتت دي انا كنت فاكر ان انا مش هطلع تاني وانا في الطريق وكده زي دلوقتي، لان حوار ان الجو كان حر بزياده يعني، كمان كان في القاهره فكان الموضوع صعب. بصوا المنظر الوان الميه، مش عارف باينه عندكم ولا لا، بس فعلا في كل حته في الميه في لون، في حتت غامقه مسوده شويه عشان الشعب، في حتت زرقاء عشان الدنيا غريق شويه، وفي حتت تحسوها لبني عشان بقى بتبدا تبقى شالو اكتر، وزي ما انتم شايفين مصفر هناك عشان يعني مديه على جزر شويه. طيب بما ان الحته هنا لقيتها مليانه صخر كتير فمش تبقى حلوه جدا في النزول يعني، فقررت اروح المكان اللي دايما بروحه بقى، اللي هو فعلا الحته اللي انا بحبها جدا، عشان بالذات منظر الغروب. يعني حتى على الانستجرام عندي هتلاقوا الحته دي مصورها كذا مره، الغروب بتاعها يعني بحبه جدا. طبعا يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل ولايك للفيديو ده لو عجبكم، عشان ان شاء الله تشوفوا مرمطه كتيره جدا. ده البحر اللي احنا معديين من عنده، وده البحر التاني اللي احنا هنروح عنده. فانا حاليا يعتبر انا ماشي بين البحرين دول، ده وده. المنطقه دي انا مش عارف انا قلت لكم ولا لا، بس المنطقه دي طبعا اسمها اللاجونه مش البلو لاجون، عشان في ناس كتير ما بتجيش دهب بتتلخبط بين الاثنين، وفي ناس بتشوف صوره ميه فاتحه زي بلو لاجون بالظبط فبتفتكر الناس غلطت ان هم حاطين كده، وهم اصلا في بلو لاجون مش في اللاجونه، بس اكشلي بيبقوا بيتصوروا في الميه دي. اما لو لقيت اللاجونه الغامقه فاعرف ان هي في اللي قدام دي. طب جماعه انا يعتبر كده وصلت المكان، هنقي بقى السبوت اللي هحط فيها الخيمه وهوريك ان شاء الله. طيب انا قررت يا جماعه هحط الخيمه هنا، وربنا يستر بقى ان شاء الله. هي الارض مايله شويه بس هتظبط يعني. But I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing? Going to do. Where's the life where's my shy? Is this called living? I don't know. Where's the life where's my الهوا بهدلها، كانت هتطير مني كذا مره الخيمه، بس فتعالوا اوريكم بقى المنظر. بصوا يا جماعه، كله كوم، والكلب اللي باجي كل مره اللاجونه لازم الاقيه، لدرجه ان واحد صاحبي اسمه بشوي كان مسميه بندق. فتعالوا اوريكم بندق الاول بعد كده نشوف الخيمه. بندق الكلب ده يا جماعه بجد ليه ولاء للمكان ده مش طبيعي. حتى الكلب يعني ده احنا اول مره نشوفه كان تقريبا من سنتين في نفس المكان، بيجي هنا بتلاقيه بيتمشى هنا، ممكن يمشي شويه كده اخره يمشي اخره مثلا يمشي كيلو ويجي تاني. بصوا مبسوط ازاي. كله بقى كوم تمام، والفيو ده كوم تاني. عارفين بقى احلى احساس ايه بقى في الكامبينج ده؟ الواحد يفرد رجليه كده في الخيمه، لا استمتاع. بس طبعا طبيعي ان انا اريح شويه، طبعا انا اكيد باين على منظري، بس الصراحه الفيو ما تعوضش. لازم دلوقتي ايه انط في الميه. بندق طبعا عدى من قدامكم، بصوا الروقان. انا هتشل يعني. بص كل حاجه متظبطه وظبطتها الحمد لله، كل حاجه بيرفكت. انسى ايه بقى؟
نسيت الباور بانك، يعني معايا شواحن كل حاجه، شاحن الكاميرا وشاحن الموبايل وشاحن السماعات، وانسى الباور بانك اللي انا هشحن بيه كل الحاجات دي لما تفضل. يعني هقتصد جدا في التصوير قد ما اقدر. بصوا بندق طالع اهو، كل ده من ساعتها وانا في الميه من ساعتها وانا في الميه ولسه هو طالع حالا. يعني كلب مزاج يا جماعه والله. نزل البحر قعد اكتر مني، انا الصراحه نزلت عشان بس افوق شويه. حرفيا الكلب ده اللي هو اللي بيطلع عليه الكوميكس، الكلب ده مبسوط اكتر منك فعلا. مش هطول بقى عشان ايه الكاميرا ما تفصلش، تقعد معايا اكتر وقت ممكن اصور لكم فيه فيديو من النهارده. البحر النهارده يا جماعه زحمه بطريقه مش طبيعيه. انا جاي طبعا الصبح بدري، الدنيا رايقه جدا، افتكرت ان كده خلاص، بس دوشه جامده جدا. فغالبا بقى هصور لكم كده تصوير حلو يا في الشروق يا الا المغرب بقى، اشوف لو المغرب الدنيا ظبطت ان شاء الله. في العادي المكان ده بيبقى فاضي، بس عشان اجازات وكده فالدنيا زحمه مش طبيعيه. يا دوبك بقى الصبح كل شويه اريح كده، اقوم بعد كده اول ما اتحر اقوم نازل اخد غطس. المايه جميله جدا، بترطب جدا. يعني في الجو ده تتوقع ان المايه تبقى مولعه، المايه ساقعه يعني، بس اللي هي الساقعه اللي انت بتتقبلها عشان الحر. العدد يعني انا في ناس اصلا جنب الخيمه كده على طول، وناس هنا وناس قدامي، كان الفيو قدامي فاضي. بس قشطه ان شاء الله الشروق هيبقى الجو جميل جدا والدنيا تبقى هاديه. اهم حاجه يا رب الكاميرا تفضل بقى معايا مشحونه كده لحد الشروق، عشان حوار الباور بانك اللي انا نسيته ده هيعمل لي ازمه. طبعا زي ما انتم شايفين كده منظر البحر زحمه جدا، عدد الناس كميه مش طبيعيه. فبصراحه قلت اتمشى بقى في بحيره صغيره هعرفكم عليها دلوقتي يا جماعه. انا وصلت للبحيره اللي هي جنب المكان اللي انا قاعد فيه، مفيش دي ثانيه مشي، يعني المكان اللي قاعد فيه هناك كده، والبحيره دلوقتي على ايدي يمين. هفرجكم عليها، ووراها قصه برضو لازم تعرفوها يعني ان شاء الله. يا جماعه زي ما انتم شايفين منظر البحيره، يعني بصوا ملهاش اي صله. البحيره دي انا افتكرتها بتنقص، هي طلعت بتنقص وتتملي لوحدها، يعني مش لازم البحر يوصل لها. في قصه بقى جميله ورا البحيره دي. اول مره جيت البحيره دي كانت تقريبا من 2 3 سنين. اول مره اشوفها جيت اجرب انزلها، لقيت الرمله بتاعتها تحس ان هي طينه. فانا افتكرت دي حاجه يعني عشان البحيره دي يعني صغيره وكده، فقلت اكيد ناس بتعمل فيها بلاوي واكيد ممكن تبقى بالهرسيا بقى والجو ده. لحد لما قريت عن الحوار ده اكتشفت ان البحيره دي الناس بتستعمل الرمله بتاعتها ان هي تعالج عظمها وكده. طبعا لما اجي حاجه زي كده ما ينفعش اعديها لازم اقوم هسيب الكاميرا دلوقتي بره واخش اخد غطس سريع. لا استجمام مش طبيعي يا جماعه، استجمام تحفه. دلوقتي انا هرجع بقى اتجه ناحيه الخيمه تاني، اتمنى تكون الدنيا هديت شويه. هو طبعا اول ما جيت هنا لقيت ناس تانية جت مكتوب لي لازم زحمه دلوقتي عشان اجازه الصيف وكده، فتلاقوا دهب زحمه جدا. فاول ما الدراسه تبدا تعالوا دهب وهتستجموا بقى. الكامبينج هتبقوا لوحدكم تماما، يعني اخركم طبعا هيبقى في كام حد برضو، بس لا مش الزحمه الفظيعه دي. طبعا ما تجوش في اعياد، ما تجوش في اي وقت من الاوقات دي، لان الحاجات دي المكان ده ما بتستمتعش بيه غير وانت لوحدك او مع كام حد من اصحابك. ولازم لو هتسافر لوحدك
تبقى عارف ازاي تبسط نفسك لوحدك. وان شاء الله هعمل لكم فيديو مره عن الموضوع ده، لان الناس اللي عندي على بيشوفوا الفيديو ده من انستجرام عارفين ان انا ممكن بتبسط اكتر لوحدي في حاجات كتيره جدا، يا الا كام حد من اصحابي يبقوا قريبين ليا يجوا معايا. اول ما الدنيا تهدى هجهز بقى حاجه الشوي، وهعمل هظبط شوايه بره كده شكلي عامه هشوي بالليل، هيبان كله هيبان عشان الدنيا زحمه بزياده الصراحه، والشوي ده عاوز دماغ وروقان، واخدكم معايا. الدنيا هديت دلوقتي الحمد لله، وبدأت شوي. اخدت وقت شويه عشان اولع الفحم، في حاجات ناسيها كالعاده، بس معرفتش اصور لكم بالتفصيل عشان الكاميرا خلاص قربت تفصل. حاليا انا كده جنب النور عشان ابقى باين شكلي غريب جدا طبعا. غالبا همشي الصبح عشان حوار الحاجات اللي فصلت والنسيها دي، وكده كده انا جاي اعمل كامبينج كتير يعني ان شاء الله. بس حاليا انا قاعد على الكرسي اللي انا كنت شايله ده. الواحد يعني هو مش تقيل على فكره، هو وزنه كيلو ونص تقريبا ولا حاجه، بس طبعا لما بتبقى شايل حاجات كتيره الوزن بيفرق جدا معاك. الفحم مش عارف شغال ولا بايظ يعني، هو بص هو منور بس تحس ان هو اضاءه، بس تحس ان ما بيسخنش. الورقه دي اللي بهوي بيها عشان محدش يستغرب. يا جماعه اهم حاجه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده لو عجبكم، وتعملوا سبسكرايب للشانل عشان تشوفوا مغامرات كتير كده ان شاء الله. يا جماعه دلوقتي انا عمال اشمشم في الدخان بتاع الكفته بيتعمل زي الحيوانات من كتر الجوع. ريحة الشوي يا جماعة تحفة، الأكل قرب يخلص أخيرا. إحساس جميل لما الواحد بياكل بعد معافرة يعني. لا والكفتة حلوة يا جماعة، مش عشان شوي والله بس هي حلوة. يا جماعة من أحلى بقى الحاجات في الكامبينج هي فترة الشاي دي اللي في آخر اليوم، بعد التعب ده كله إن أنت في الآخر بقى تشرب كوباية الشاي كده بمزاج على البحر. المشكلة بقى طبعا إن أنا نسيت أجيب مساكة، فهشيل البراد ازاي الله أعلم. غالبا بقى هزقه بالطوب ولا حاجة، وأشوف أي حاجة من الأكياس أو حاجة، بس الكيس هيلزق عليه يعني هتصرف. حصلت معايا كتير، ياما نسيت حاجات مهمة في أوقات غلط يعني. واختم يومي النهاردة بالشاي ده. اشوفكم الصبح ان شاء الله. I'm hypnotized by you.